لك يلا شي اكيد على المايك صقار ابن الصقار ولك هجان السرسرية. لك تعال لك اخذ الناتشتني، تعال المسمي لي حلك وحش الجواكر، هارب طيز امك اليوم راح ازرعها. يلا زلزال الحمي 312 على المايك. الصغر ابن الشهباء، الصغر ابن الشام على البيت، سيمو الدمشقي هون. عليك تعال تعال، اليوم انت مسمي لي حالك يا حيري، اليوم راح ادعش شارب طيز امك فوق الكوم، اضرب على طيز امك يوم بعد يوم، انيش امك واحط بكس امك الثوم، مدري احصل على كس اختك الليمون، مدري ادحش بطيز امك حبه زيتون. ولك اليوم وماكو شرد، اليوم راح ادعش اختك تحت البردة كورونا يا حبيبي، واسع بك اختك الزردة، اليوم راح ابغبص اختك خلها تفرط مثل القردة. ولك اليوم اختك تصيح.